السلام عليكم، كيفكم يا احلى متابعين؟ هلا رايحين نجيب اغراض التحدي، كل واحد بلونه. عم ننقي هلا اغراض التحدي. طلع طيب، هذا احلى تحدي للاولاد. هي شو لونها؟ انت شو لونك؟ انت اخترتي اللون الاصفر؟ نقي اصفر. السلام عليكم، كيفكم يا احلى متابعين؟ اليوم جيناكم فيديو جديد، vlog جديد. فيديو هو عبارة عن يعني الالوان، تحدي الالوان والاكلات. يعني مين بيختار لون بيطلع له اكلات تبعاته. يا سلام، هدول الاكلات موجودين هون، جميع الالوان، في احمر وازرق وزهري. شو كمان؟ برتقالي واخضر. طيب هلا انتم ثلاثة شو الوانكم؟ هلا بننقيهم. أزرق. انت بتتمنى شو بدك؟ ازرق. وشام شو بدك؟ زهري. سؤالي. انا احمر. وتانيا ملاك؟ اي. انت كمان؟ يلا. انت اخضر برتقالي. انتوا هيك بتتمنوا، بس لنشوف هلا هون بالورق شو بيطلع لكم، مثل ما بتتمنوا ولا شو؟ مثل ما بنتمنى ولا لا؟ ان شاء الله. ان شاء الله. بس من دون زعل، ما بدنا حدا يزعل. لا لا، زعل ما في. الله يرضى عليكم. لا بلو زعل ما في. اللون اللي بيطلع لك بتنقي، بس انت بتتمنى يكون ازرق، انت بتتمنى يكون احمر وزهري. لنشوف انتوا شطارتكم. بلش سحب الاوراق، كل مين بيطلع له اللون، كل مين بيطلع له اللون هو ان شاء الله يطلع الاكلات الطيبه من اللون يلي اختاره. يلا تعي مين؟ محمد. يلا من الاكبر للاصغر. من الاكبر للاصغر. ازرق، اللون اللي بتمناه محمد. يلا سالي. اخ شو احمر. شام صفيرة الزهري. يلا ان شاء الله يطلع لكم الاكلات اللي اخترتوها نفس اللون. لا يلا ها، هي الاكلات الطيبة هون. يلا بدكم تحفظوا هيك، انتم هيك تحاولوا يعني تعرفوا باللمس كيف هيك اللمس تبع انه هي الاكلة اللي اخترتها انا باللون الاحمر ولا هي باللون الازرق. يلا نقول بسم الله. هلا هون بلشت المخاطرة. تفضل محمد يلا. بعدين لا انا. صح ازرق، والله طلع له ازرق صح، برافو. هلا استنى بعدين، استنوا استنوا، ايه من الاكبر للاصغر. يلا يلا سالي، لا تطلعي. برافو، طلع للون تبع اللون. يلا شام. ياي صح زهري. يلا ملاك يلا. يلا الدور الثاني، تفضل محمد اختار. طبعا من دون ما تطلع. وحدة وحدة. برافو. يلا مبارك. لك شو شوي شوي ما شاء الله، برافو. شو صار معكم؟ كله زهر عم ينقي، ما حدا نقى لون ثاني؟ لا. يلا هلا الدور الثالث، تفضل محمد. عيونك لفوق. يا هي ازرق واحمر، هي بين سالي ومحمد. دقيقة دقيقة لخربطهم، دقيقة. لا لا خربطهم. تفضل لا تطلعي. خلص قيم ايدك، قيم ايدك. ما بصير. خلص قيم ايدك، يلا لا تطلعي. برافو. لا يا جماعة. حلو. يلا مدي ايدك. ما بعرف ليش ما عم تخسروا. يلا تفضل محمد. طلع له الزهري واخيرا حدا طلع له الزهري. لا لا رجعها قطعة واحدة. يلا مين هلا؟ سالي تفضلي. طلع عليك؟ جعبال الشيبس انا. كله باللون الاحمر. هشام يلا. بس انا اللي فزت. هي ملاك، هي بس انا ملاك. اللي فزت. ماما انا فزت. هي ضلت لملاك، لملاك. لشام، هي لشام، اعطيها لشام. بس انا اللي فزت. ها انا. طب ما بدي منك لما شام يلي شام طلع لها ازرق ومحمد طلع له زهري. بس هلا فعليا سالي اللي ربحت، سالي ما طلع لها كل الوانها. وانا كمان. طلع لك زهري. هلا سالي بيطلع لك معنا قطعة زيادة إضافية، ماشي؟ سالي بيطلع لها معنا هدية، سالي لأنك أنت ربحتي بالتحدي باختيار الأكلات الطيبة. ما رح بلش اكلها. هلا بننتقل للتحدي الثاني، انكم تاكلوا بشكل بطيء أكلة وحدة، أكلة وحدة بس من دون ما حدا يشوف الثاني، واللي بيخلص آخر واحد كمان بيربح معنا قطعة ثانية. بقلبها سمير. يا عيني. هلا حطوا الكراسي هيك بشكل معاكس. لا ايوه هيك. يلا بلشوا. طيبين. نشوف مين بفوز اخر شيء. لا حدا يحكي شو عم ياكل عشان ما ثاني يعرف. يلا اسرعوا شوي. اسرعوا شوي اعملكم. محمد خلاص اول واحد ما بيطلع لك معنا اكله. هلا هلا ضل، هلا هذاك شيء ثاني، ضل سالي وشام. هلا انتوا عم تاكلوا سريع شوي، عادي يعني اكل عادي. هلا اسرع شيء ما بعرف، هلا كلي. يلا سريع سريع سريع. هو خلصونا بقى. يلا مين خلاص؟ عشان يطلع له أكلة تانية. ويعني شو سلالة. مين خلاص؟ سريع. يي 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 يي، لا بلا هرهرة، بلا هرهرة. خلصت سالي. بيطلع لها كمان سالي أكلة تانية معنا. مين شو هالحظ الحلو؟ قلت لكم سريع سريع، انت بتطلع علي. عم تاكلي على البطيء. شو عم؟ خلصنا. وهيك بنكون وصلنا معكم لنهاية الفيديو. اي والله صح. هيك طلعنا كمان معنا أكلة تانية. يعطيك العافية ثانية، ما قصرتي. ما شاء الله شو شاطرة بأكل الأكلات الطيبة. هيك بنكون وصلنا معكم لنهاية.